قلتوا لي الاواخر، قال لك بمناسبة مونديال 2030، فهمتي، ما يبقاش العشوائي. راه الجامع طمعوا فيه. شو دورني في الجامع، دورني في الجامع، دورني في الجامع، شنو داروا له؟ دور. شو هاد القوم اصاحبي، واه ترى كفار وما كيديروش هاد الافعال اصاحبي. ودابا الا غيبقاو فيهم هاد الناس اللي ساكنين حدانا هنا في العشوائي، كاين اللي عنده ناطحه السحاب، كيسحب راسو عنده برج خليفه، ها كيتلفت المقدم، كيتلفت القيد. هذه ملحيه. كتلقاه جايب واحد الرموك وجالس كيعمر، كيسطوكي ليهم. في الاخر اش يديروا لهم؟ يريبوا هادشي كامل ويصيفطوك فين؟ لا ربعت ولاد غمس سمي عطاهم الاستفاده، جبت 12 مليون. وتصور دابا كتلقاهم عائلة فيها 60 واحد، غيجمعوهم في واحد القفص ديال ال perroche. وانت ورق لي. فهمتي؟ oui. كيكومبريسيوهم بحال شي dossier ديال الرار، فهمتي، غيجمعوهم كاملين ويوليو بحال شي. ومشكل ديك البارتمات انت راه واعرين، غتبغي غتحزق صافي كيجي جارك يطق عليه. حتى الاخر كنقول لك في البلاد ترى حب اخويا، الله يدير لنا فيها خير اصاحبي. غتسرح رجليك تقلب الكوكو ديال الجيران. والله الا كنقول لك شنو هو، تحط بحال هكا مجموعة كامل عائله، ترى غتولي بحال شي نتاوي ديال ستيفيانوس. ديال العنبر، مجموعين كاملين في السجنه، والدري كتلقاه حاط رجليه فوق الراس خوه، راجل شاد صبعوه الكبير شاف عين مرتو. اخويا شنو نقول لك، مجموعين كاملين في قنت بيت واحد بحال الكرايه صاحبي اللي ديال الشمال.